السلام عليكم. معكم اليوم يوسف وسميحة لنعطيكم العلاج أو كيف نقولها طعم للكورونا. يعني صيدلية طبيعية للجراثيم أو مضاد عافاك. يمكن به إذا تبعت الإرشادات التي سنقولها كل يوم يمكن أن لا تصاب بهذا المرض أحسن. حتى لو استمر 1000 سنة. نعم. كما ترون لي هنا لدينا البرتقال، لدينا الزعتر واليانسون والتمر وحبة البركة. صحيح. والمعقم، يمكن صناعة المعقم من الألوفيرا، الصبار، الألوفيرا والرمان. لا، الرمان ما علاقته. والبرتقال. سميحة أخبرينا عن الألوفيرا. هو الصبار، الألوفيرا والسبيرتو. نعم أحسنت. يعني فينا نصنعه بالبيت. طب أخبرينا عن الفيتامين سي. البرتقال هل هو مفيد؟ البرتقال كيف نستعمله؟ كله قشرته ولبه. يعني بنحصر عصير البرتقال أو بناكله. والقشرة شو بنعمل فيها؟ القشرة بدنا نغليها. قشرة البرتقال بنغليها، يعني بنغلي الماء وبنحطها. فينا نحطها هي ولا بيطلع عصير ساخن؟ فينا نضيف لها ليمون حامض كمان يطلع عصير. والسفرجل كمان فينا نقطع السفرجلة والبرتقالي والليمون الحامضة بعد ما نعقمهم وننظفهم، كنا نعينهم بمي وملح ونغلي الماء ونحطهم ونشرب عصير ساخن. بصير حلو طبيعي بدون إضافة سكر. وقطرة الأنف هي من ماء الزمزم. ماء وملح. صحيح. يمكن وماذا حبة البركة يمكن أن تضع لها فوائد عديدة، ويمكن أن تضعها أيضا فوق العجين والحلويات وفوق الجبنة واللبن عم تجرب الماء والملح دائما ونعقمها. ما ترجعيها على القنينة، لا ترجعيها. طلع عليك شوارب. يلا، شو كنت عم تقول انت عن الكينا؟ بعد الكينا خبرتنا. الكينا هل فينا نشربه للكينا؟ أجل 5 أوراق بس بنغليهم بالركوة. صحيح. بس يمكن أيضا أن بس فعال جدا. يعني نحن مجرب، عم نعطي وصفات. انت مجربي ولا لا؟ في عندك بعد الزنجبيل مع شو بنبرشه؟ مع الليمون الحامض. ولما بننقعه من الليل للصبح بنصفي منه ربع الكباية وبنشرب والباقي مي وبنشرب منه. كتير مهم، مفيد للصحة. كل يوم لازم 7 على الريق. على الريق. أحسنتم. هيك بينشطكم وبيعطيكم الذكاء. ما شاء الله. ويمكن أيضا بيعطي قوة، بيقوي المناعة. كل هالصيدلية بتقوي المناعة. تقوي ماذا؟ المناعة. هلا الثوم. إن أمي تستمر في روتين يومي، تستطيع عادة يومية. صحيح. ما هي؟ تشرب حبة الثوم كل يوم من على الريق. تبلعها يعني. تكررها مع المياه. كمان بيقتل الجراثيم. فهذه تعطيها قوة إضافية. وأيضا مع الطعام، ما رأيك؟ صحيح. أيضا مع اللبن مع فإذا في الطبخ الطبخ. البصل تستخدمه أمي للطعام تأكله معه. هل نستطيع أن نأكله نيا مع الطعام، مع الكشك، مع الفطور؟ وهو ني مفيد جدا ويقتل الجراثيم. أيوة. نعم. ماذا لدينا أيضا؟ قل عينين. تحدثنا عن الزنجبيل. ماذا؟ الفليفلة الحرة. صحيح. الفليفلة هي غنية بالفيتامين سي. كيف نستعملها؟ إذا أردت الذهاب إلى البركان فعليك أن تأتي إلى هذا. فينا نحن نستعمله بالطبخ أفضل شيء. هيدا مجفف إضافية. نعم. وفي هيدا ولذيذة تعطيه نكهة. هل كثيرا نضع منه قليل أو كثير؟ قليل على قد الحاجة. نعم. أحسنتم. أشكركم جزيل الشكر. عافانا الله وعافاكم من كل الأوبئة. وشكرا على هذه النصائح التي تقوي المناعة. وشكرا على صيدلية الطبيعة. ما هي ملاحظتك؟ على الأولاد الالتزام في منازلهم وعدم ملامسة النقود، أي أن النقود قد تنشر المرض للكثير. طيب فلا تعلم من أمسك هذه النقود من بين يعني إذا أعطاك والدك أو أنت أحببت تذهب إلى الدكان، هل تذهب وتشتري أم تطلب من الكبير في البيت؟ من أبي؟ يعني نصيحة
لا تذهبوا أيها الأطفال وما الأعزاء، نسينا أن نذكره. تحدثنا عنه. أشكركم جزيل الشكر.